حبابنا السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا ان تري بون ويكاند كيف ما وعدتكم بانه ان شاء الله بارتير دوجوردي المنصه الرقميه ديجا لا بارتي كوميرسيال غادي تكون موجوده. مالوغوزمون العشرة ديال الصباح ما غاديش تخول ليا انني نتلقى، مي ان شاء الله دون لا جورني غتكون اوبيراسيونيل وغيكونوا فيها جميع الباكات اللي ديجا عرضنا واللي ديجا هضرنا عليهم. الوغ توصلت بالعديد ديال الرسائل، بزاف ديال لي بيرسون qui ont pris contact avec moi en fait sur TikTok en privé, et des personnes en fait les résonnées sur WhatsApp, des personnes bien sûr اللي قدرت انني نهضر معاهم directement. C'est un honneur، شرف ليا انني تعرفت على الناس وانني نعرف لو بوزوان اكزاكتومون فات ديال الناس كاملين. تناقشنا، هضرت مع با مال دو بيرسون، شفت لي بوين اسونسيال عندي باش نقدر نقبل الانخراط ديال اي واحد، لانه باش تنخرط معانا ما كيهمنيش انا غير فلوسك، انا كيهمني لا بيرسوناليتي ديالك، انا كيهمني انك تفهم وتعرف اكزاكتومون فين فلوسك vous allez les investir. Moi je suis pas une banque، عمري ما غادي نكون اون بانك، لانه اللي كيدير الخدمه ديال لا بانك هذاك سان فرودور، هذاك سي اون بيرسون اللي كيقلب على المشاكل ويقدر يخلق المشاكل للناس. Moi je suis tout simplement quelqu'un qui a quelques sociétés خدامين في plusieurs secteurs اللي يقدر اليوم جبت لك une solution qui va t'apporter un plus وتخليك انك تربح واحد القدر مالي فيكس mensuel وتحافظ على لو كابيتال ديالك. حسن bien sûr avec contrat avec tout ce qu'il faut، حسن انك تصيفط واحد القدر ديال المال اكس بيرسون اللي ما كتعرفش، et en fin de compte كيكونوا المشاكل وكيكونوا الصداعات وكيكون شي حوايج لا يحمد عقباها. puisque malheureusement j'ai eu deux cas négatifs hier, des personnes اللي déjà داروا un investissement ailleurs وكانت عندهم l'expérience خايبه. كيف ما لقيت واحد السيد هضر على l'expérience ديالو auprès d'une société américaine et ça a très bien marché pour lui. المهم الله يوفق الجميع. مره اخرى كنقولها وكنعاودها، الا ما حسيتش بواحد الحاجه بغيت ندخل عليها وحسيت براسي بانه متردد، با لا بين انك ديرها، لانه انا كنامن بواحد المساله، اي حاجه qui va démarrer mal ça va se finir mal. mais par contre ملي كنتوكل على الله وكنقول بسم الله وجيسي دالي جوسكو بو، ربي راه كيكمل الخطوات ديالي جوسكو بو. داكوغ دونك غادي نحاول نشرح لكم en fait le premier pack اللي هو le pack débutant qui est dédié en fait pour les débutants، الناس اللي يلاه غادي يبداو، et pour les petites sommes en fait اللي غادي يكونوا هادشي راه كيكون شهري، يعني ما غاديش يتبدل من غير الا تبدلت لا مونسواليتي ولا وقعت شي حاجه. المهم ليسونسيال انا نحاول نشرح لكم au maximum، بقاو معنا. الوغ غادي تكونوا لاحظتوا بانه حطيت دي باك sous forme en fait de séquence vidéo، ولكن بالنسبه للناس اللي مازال ما فهموش انا غادي نشرح لهم. كاينين اربعه الانواع ديال لي باك بور لي ديبيوتون. كاين لو باك اللي كيبدا بان انفستيسمون ديال 5000 درهم، عندك فيه اون ريمونيراسيون فيكس ديال 1200 درهم، عندك فيه دي زافونتاج سوسيو بالنسبه للناس اللي ما عندهمش تو سكي كوفرتور، لو مود دو بايمون كيكون شاك موا بار فيرمون، le premier bien sûr ديال chaque mois ماشي la moitié ديال le mois ولا quoi que ce soit. le contrat كاين des contrats ديال 12 mois كيف ما كاينين des contrats ديال 24 mois. عندنا le deuxième pack qui fait 10 000 dirhams d'investissement, une rémunération de 3 000 dirhams, une rémunération de 3 000 dirhams par mois, une formation trading elle est offerte gratuite au lieu انك تخلص فيها واحد 2005 ولا 3 000 dirhams. une formation e-commerce حتى هي elle est offerte au lieu انك تخلص فيها entre 1000 1500 donc elle est offerte. كاين des avantages sociaux وكاين un contrat soit ديال 12 mois 24 mois et 36 mois. l'autre pack عندنا تقريبا le même principe, juste que l'investissement هنا كنهضروا على 1500 enfin 15000 dirhams 1500 euros, une rémunération كتجي فيها 5000 dirhams par mois. on parle toujours d'un fixe. كاين toujours le même principe en fait بالنسبه les formations. donc une formation في le trading, une formation في l'e-commerce وكيكون فيهم ساعة par jour, et la fin de chaque semaine كتكون une rencontre مع l'équipe. des avantages sociaux, le contrat كتكون soit un contrat ديال 12 mois 24 mois 36 mois كيكونوا des challenges.
ملي كنقولوا les challenges c'est-à-dire qui كيكونوا des compétitions كنديروا entre les équipes الميور ايكيب هو اللي كيدي داك واحد لونفلوب وديك لونفلوب كتقسم على الناس. هنا عندي لو باك كي في 20000 درهم دونك عندنا لا ريمونيراسيون فيها 7000 درهم عندنا اون فورماسيون في trading e-commerce كاين لي avantages sociaux pour les personnes qui n'ont pas un contrat de 12 24 ou 36 mois. هنا كنهضروا على لي تشالنج وكنهضروا على لي بريم. alors les challenges déjà شرحناهم. les primes شنو هما لو كابيتال في عوض كيبقى في 7000 كيقدر ان سيغتان مومون يطلع ما يبقاش ستابل كيقدر يطلع surtout il a le chiffre d'affaires ديال لا سوسيتي dépasse largement en fait داكشي اللي حنا بغينا. فوالا هذا بالنسبه لو باك les 3 ou les 4 packs en fait pour les débutants. donc اللي كنحتاجوا ليه هو الاسم ديالكم تاريخ الازدياد العنوان المهنه الهاتف العنوان الالكتروني ورقم البطاقه الوطنيه. ولا حبذا الا كانت لا بوسيبيليتي en fait de nous envoyer la face recto la face فين تيكون لا فوتو ديال لا كارت ديدونتيتي بوحدها لانه ليغالمون بارلون ما عنديش الحق نطلب لكم لا كارت ديدونتيتي كامله الا ما شفتكمش ديريكتومون. حنا كنوجدوا لو كونطرا كنتصلوا بكم en premier lieu pour faire un entretien téléphonique. الا لقينا بان لا بيرسون elle est solvable ونقدروا نتعاملوا معاه ونخدموا معاه كنعملوا لو كونطرا en bon due forme selon la demande ديالك selon le capital اللي بغيتي تعمل. كنشوفوا لي كونديسيون دو ترافاي كامله وكنعطيوك لو تابلو d'amortissement ديالك. الا بديتي à partir d'aujourd'hui l'inscription jusqu'au 30 premier virement il sera en fait le 1er septembre يعني le 1er septembre le 1er octobre et ainsi de suite. Par contre الناس اللي غادي يجيو في le début ديال septembre jusqu'au le début d'août jusqu'au 7 août غادي يكون عندهم le premier paiement le 1er septembre. يعني كنمشيو ديما على 30 يوم. غير لي بيرسون اللي غادي يبداو معنا في لي باك ديال هاد لا بيريود هادي كاملين غادي ياخدو لو بايمون ديالهم à partir du 1er septembre. وهادشي كاملو غادي يكون نوتي noir sur blanc sur le contrat direct. Alors كيف ما شرحت l'ensemble des packs les 4 packs qu'on fait débutants راه bien détaillé فيهم tout ce qu'il faut يعني ما عند الواحد باش غادي يتلف. دونك كتصيفطوا ليا في واتساب les informations ديالكم l'équipe عندنا كيعيطوا لكم directement كيعملوا معكم un entretien téléphonique et là l'entretien téléphonique طلع positif à ce moment-là كنطلبوا منكم tout simplement une copie de la pièce d'identité juste la face recto باش كنزيدوها في الدوسيي وديك الساعات كنوجدوا لو كونطرا وكنزكيو معكم en fait le process اللي غادي نديرو معكم jusqu'au bout وان شاء الله une fois كنبداو معكم bien sûr ما كنساوش لونغاجمون ديالنا معكم وكنمشيو معكم jusqu'au bout. كان عندكم لو باكيج اللي فيه لا فورماسيون راه كتكون اون فورماسيون 1 heure par jour que ça soit في التريدين que ça soit في الاي كوميرس وكنحاولوا نتادابطاو مع الناس اللي خدامين. دونك الا كنتو خدامين في واحد الخدمه اكس ملي كتصيفطوا لنا لو ميساج في واتساب كتقول لنا اكزاكتومون لا ناتور ديال الخدمه ديالكم. يعني الا كنتو خدامين في لا بيريود ديال ليتي بحال الناس ديال التعليم وهذا ما تيكونوش خدامين تيقول لك فوالا راه انا ما خدامش جو سوي اون كونجي. الا كانت عندكم اون ديسپونيبيليتي بور اون فورماسيون في لو موا دوت كتقول فوالا راه اون اي بري بور ديماري اون فيت لا فورماسيون في لو موا دوت. الا ما كانتش تكون عندكم لا ديسپونيبيليتي با سيستيماتيكمون بو لا بورتي بور لو موا دو سبتمبر. ليسونسيال رزقك ما كيداش l'engagement ديالك vis-à-vis de nous on le respecte et l'engagement ديالنا vis-à-vis de vous il faut qu'il soit respecté aussi. Comme ça c'est win to win gagnant gagnant بلا تفليه بلا مزاح بلا حرق الراس بلا حتى شي حاجه. اللي ما فهمش شي حاجه الله يجازيكم بخير حاول يتصل بيا على الخاص وانا غادي نجاوب. مساله اخرى اللي هي امبورطونط وجوست الا جات على خاطر الناس نقدر نجاوب تو الموند في اي وقت en fait في النهار بالليل جا ابسولمون كان بروبليم. غير تواصلوا حاولوا تواصلوا معايا شي ناس البارح مع 2 ديال الصباح سيتي ان تو بتي بو ديفيسيل نجاوب في هذاك لو مومون سورتو انا اللي اصلا كنكون خدام وكنبقى خدام حتى 3 زور دو مات. دونك نقدر نجاوبك حتى 9 ل 10 بالليل يا با دو سوسي au bout de après 10 heures du soir ça va pas être possible. كنشكركم بزاف و bon début de semaine.